ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. ويطوف الواو عاطفة. يطوف فعل مضارع مرفوع لأنه لم يسبق بناصب ولا جازم، وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. عليهم على حرف جر، وهم ضمير الغائبين في محل جر بعلى، والجار والمجرور عليهم متعلقان بيطوف. ولدان فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. وجملة يطوف معطوفة على جملة يسقون. مخلدون صفة أو نعت لولدان مرفوعة وعلامة رفعها الواو لأنها جمع مذكر سالم، والنون عوض من التنوين والحركة في المفرد مخلد. إذا ظرف لما يستقبل من الزمان فيه معنى الشرط غير جازم خافض لشرطه في محل نصب بجوابه. رأيتهم رأي فعل ماض مبني على السكون لاتصاله بضمير الرفع المتحرك التاء، والتاء ضمير متصل ضمير المخاطب مبني على الفتح في محل رفع فاعل. وهم ضمير متصل ضمير الغائبين في محل نصب مفعول به. والجملة الفعلية رأيتهم في محل جر بالإضافة بعد إذا. حسبتهم حسب فعل ماض مبني على السكون لاتصاله بضمير الرفع المتحرك. والتاء ضمير متصل ضمير المخاطب مبني على الفتح في محل رفع فاعل. وهم ضمير الغائبين في محل نصب مفعول به. وجملة حسبتهم جواب شرط غير جازم جواب شرط غير جازم لا محل له من الإعراب. لؤلؤا مفعول به ثان منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. منثورا صفة أو نعت للؤلؤا منصوبة وعلامة نصبها الفتحة الظاهرة على آخرها.